ستبحث هذه الوحدة لبعض عناصر التواصل الأساسية التي تحتاجها أي مؤسسة مجتمع مدني، وسننظر في أهمية تحديد الرؤية والرسالة والقيم كأسس للاتصال التنظيمي، وسنسعى أيضا إلى استكشاف الجمهور الداخلي والخارجي، وسنتحدث أيضا عن العلاقات والسياسات الإعلامية. إذا أردتم أن يفهم المجتمع والجهات المانحة مؤسستكم، فعليكم أن تكونوا واضحين بشأن هوية المؤسسة. خصصوا وقتًا للجلوس مع فريق العمل لتطوير رؤية ورسالة وقيم المؤسسة. ستتيح هذه التمارين لكم ولأعضاء فريقكم فهمًا أعمق للمؤسسة، وستمكن جميع الأعضاء من التحدث إلى الجمهور الخارجي بشكل أفضل. ابدأوا برؤية المؤسسة. يجب على رؤية مؤسسة المجتمع المدني أن تصف المجتمع أو المنطقة أو العالم بأجمعه إذا كانت مؤسسة مجتمع مدني ناجحة. إنه المستقبل الذي تخططون لبنائه من خلال عملكم. ويصف المثال المستخدم هنا بيئة نظيفة دون تهديدات التلوث، فتعطي هذه الرؤية فكرة واضحة للناس عن سبب ما تقوم به المؤسسة. تكمل الرسالة رؤية المؤسسة وبشكل أكثر تحديداً تتحدث عن سبب وجودها، حيث تصف ما تنوي المؤسسة القيام به، لمن وكيف. توضح الرسالة لأعضائها كيف ولمن تعمل المؤسسة، فيساعد هذا في التركيز على البرامج والأنشطة، كما تساعد الرسالة أيضاً الجماهير الخارجية على فهم الأسلوب العام في عمل المؤسسة. القيم مهمة لتوضيح المبادئ التي توجه عملكم، فهي توفر إرشادات للأعضاء، وتصف المبادئ التي يقوم عليها عملكم لجمهور أوسع. فالقيم عبارة عن تصريحات تبدأ بنحن، وتصف مبادئ كيفية عملك التي ستمضي بها قدماً لتحقيق رؤية المؤسسة. يجب على مؤسسات المجتمع المدني مراجعة الرؤية والرسالة والقيم بانتظام، للتأكد من أنها لا تزال تعكس عمل المؤسسة وتوجهاتها. والأهم من ذلك، يجب على كل عضو في المؤسسة أن يفهم رؤية ورسالة وقيم المؤسسة، وأن يكون قادراً على استخدامها في النقاش أو الحوار مع الجمهور الخارجي. عندما نتحدث عن التسويق، تعد الرؤية والرسالة والقيم عناصر أساسية في ترسيخ هويتك. وفي نهاية المطاف، يشكل وجود مجموعات متماسكة ومتسقة لكل من رؤية ورسالة وقيم المؤسسة التي من الممكن استخدامها مع مختلف الجماهير جزءاً مهماً من التواصل التنظيمي. في جوهرها، تهدف كل عمليات التواصل إلى جعل الناس يقومون بشيء ما، فهذا متداول. فنحن نأخذ الوقت الكافي لتطوير استراتيجيات التواصل في حياتنا العائلية. كذلك يجب علينا فعل الأمر نفسه مع مؤسسات المجتمع المدني، فلا يوجد فرق كبير بين كيفية إعدادنا للتواصل داخل وحدة العائلة وكيفية إعدادنا للتواصل داخل المؤسسة. ندرك أنه يجب علينا أن نعين شخصاً ما ليقوم بأمر ما، فنحن نقيمه كجمهور ونقوم بإعداد الرسالة واختبارها، ثم نحدد أفضل طريقة لإيصال الرسالة، ونقوم بعملية المتابعة بشكل دائم لضمان فعالية التواصل. على سبيل المثال، الأم التي تطلب من ابنها تنظيف غرفته، تقوم الأم هنا بإبلاغ عضو من أعضاء المؤسسة العائلية بسياسات جديدة. كجزء من مجموعات أدوات التواصل لمؤسستك، خصص وقتاً لمعرفة جمهورك الداخلي والخارجي. ضع قوائم خاصة بالجمهور وقسمهم لمجموعات مثل متطوعي المؤسسة، مؤسسات المجتمع المحلي وما إلى ذلك. بعد تحضيرك للقوائم، خذ بعين الاعتبار خصائص كل مجموعة. من هؤلاء؟ لماذا هم جمهور مهم لمؤسستك؟ ما الذي تريد منهم القيام به كنتيجة لتواصلك معهم؟ كيف وأين يتلقون المعلومات عادة؟ كم مرة تحتاج للتواصل معهم؟ وما هي أفضل طريقة لتوصيل رسالتك شخصياً، من خلال وسائل التواصل الاجتماعي، عبر البريد الإلكتروني، من خلال وسائل الإعلام، أو من خلال جميع ما ذكر؟ فهم جمهورك المتنوع يجعل عملية التواصل أكثر فعالية، فسيمكنك هذا من تقديم المعلومات الأساسية بدقة أكثر للأشخاص المناسبين وبطريقة أكثر فاعلية. يجب أيضاً أن تفرق بين الجمهور الداخلي والخارجي. كذلك يجب فهم أن كليهما مهم جداً لمؤسستك، ففي كثير من الأحيان تركز المؤسسات بشكل حصري تقريباً على الجمهور الخارجي، مما يؤدي لاستبعاد الجمهور الداخلي رغم أنه مورد مهم للمؤسسة.
يسمح التواصل الداخلي الفعال لجميع الأعضاء بالتحدث بنفس الطريقة عن المؤسسة للجمهور الخارجي، فإذا فهم كل عضو في الفريق رؤية ورسالة وقيم وأهداف وعمل المؤسسة، فسيكون هناك أساس ثابت في كيفية التحدث عن المؤسسة وعملها. التواصل الداخلي مهم أيضاً لبناء روح الفريق، الحصول على ردود الفعل أو الآراء وتقديم التوجيه، إذ يجعل عمل المؤسسة داخلياً أكثر كفاءة. والأهم من ذلك، يجب على مؤسسات المجتمع المدني أن تكون متسقة في تواصلها الداخلي، ويجب أن تكون هناك اجتماعات منتظمة وروتينية، ويجب أن يكون للاجتماع هدف، فلا أحد يحب إضاعة الوقت في اجتماع بلا هدف. لذا تأكدوا من أن اجتماعات فريقكم لها هدف واضح دائما. أيضاً يجب على مؤسسات المجتمع المدني تطوير سياسات داخلية مختلفة، حتى تلك المؤسسات التي تقوم على التطوع بشكل أساسي، ويشمل ذلك الإدارة المالية والموارد البشرية وإدارة المشاريع ووسائل الإعلام، وكذلك الإجراءات الإدارية. فيجب على الموظفين مدفوعي الأجر وحتى المتطوعين فهم هذه السياسات والالتزام بها، ويجب مراجعة السياسات بشكل منتظم مع الجمهور الداخلي، لا سيما إذا كان الأعضاء أو الموظفون أو المتطوعون لدى مؤسستك يتغيرون بشكل دائم. من المهم أيضا التأكد من سهولة الوصول إلى هذه المعلومات. يعد تقديم عملك والتواصل مع الجمهور الخارجي أمراً مهماً ويجب التخطيط له. كن ثابتاً ومنسجماً في هويتك المرئية وفي تسويقك للتواصل الخارجي. طور نموذجاً مع وضع شعارات المؤسسة واستخدام ألوان وخطوط خاصة بالمؤسسة. تسمح هذه النماذج للمؤسسة بتقديم المعلومات بطرق مألوفة وتعزز الهوية والعلامة التجارية للمؤسسة. كن ثابتا ومنسجما في تواصلك. على سبيل المثال، إذا قررت مؤسسة إصدار نشرة إخبارية شهرية، تأكد من أنك ستخصص الوقت والموارد لضمان توزيعها شهريا بشكل مستمر. يتأثر الثبات والانسجام العملي أحيانا بتبديل الموظفين أو انخفاض الاهتمام. خذ بعين الاعتبار كيفية استخدام مؤسستك لمنصات الإنترنت للتواصل مع الجمهور الخارجي. إذا قررت مثلاً أن يكون لديك موقع إلكتروني، فتأكد من وجود وتحديد شخص ما ليكون مسؤولاً عن تحديث المعلومات والتواصل باستمرار مع الجماهير. تأكد من أن الروابط على الموقع لا تزال تعمل، وأن الرد على البريد الإلكتروني يتم في وقت مناسب. لا شيء يتحدث عن نوعية المؤسسة أكثر من وسائل الإعلام العامة والمواقع الإلكترونية أو صفحات التواصل الاجتماعي الضعيفة تعطي الناس انطباعاً أولياً سيئاً. في حال خروج مسؤولو منصات الإنترنت من مؤسستك، تأكد من وجود خطة لديك للسماح لشخص آخر بالتدخل كمشرف إداري. وجود دليل تفصيلي يوفر معلومات حول الحقوق الإدارية وكلمات المرور والسياسات والإجراءات يساعد على انتقال العمل من مسؤول إداري إلى آخر. أيضاً، تأكد من أن التكنولوجيا التي تستخدمها مناسبة لقدرات أعضاء المؤسسة. إذا كان هناك شخص واحد فقط يفهم التكنولوجيا المستخدمة في مؤسستك ومن ثم قرر أن يغادر، فستكون هذه خسارة للموارد القيمة لمؤسستك. كمؤسسة مجتمع مدني، سيكون لديك التزامات بكتابة تقارير. تأكد من أنك قمت بتطوير وتوثيق القواعد الإرشادية التي تتضمن جداول زمنية محددة لإعداد التقارير الروتينية. على سبيل المثال، سيكون تقديم التقارير إلى سلطات الدولة المسؤولة عن مؤسسات المجتمع المدني أمراً روتينياً، لذلك يجب أن يكون لديك إجراءات موثقة تتطلب إعداد المسودات الأولى والموافقة عليها وتقديمها. ويجب أن تكون لديك عمليات واضحة ومفهومة لتطوير جميع التقارير التي تخطط مؤسستك لتقديمها إلى الجمهور الخارجي. ويجب أن تشمل سياسات وإجراءات إعداد التقارير قوائم المراجعة الخاصة بعمليات الصياغة والموافقات. وتأكد من تنسيق شعارك لضمان التوافق مع هويتك المعروفة عنك. أحد أهم الجماهير الخارجية للعديد من مؤسسات المجتمع المدني هو الإعلام، الإذاعة والتلفزيون ووسائل الإعلام المطبوعة. غالباً ما تعبر مؤسسات المجتمع المدني عن إحباطها من كونها لا تحظى باهتمام وسائل الإعلام، دون أن تعي تماماً أن وسائل الإعلام هي فعلياً أعمال تجارية، فهم يعملون في مجال بيع الإعلانات ويترددون في إعطاء إعلانات مجانية. ومع ذلك، توفر وسائل الإعلام في بعض الأحيان عرضاً إعلامياً مجانياً لمجموعات أو قضايا تتعاطف معها،
أو لسبب أنها قد تستقطب جمهور وسائل الإعلام. لديك قدرة أقل من التحكم في الطريقة التي ستقدم بها وسائل الإعلام قصتك عندما تعرضها مجاناً، لأنها ستعرضها بطريقة قد تعكس تحيز وسيلة الإعلام. مع الإعلانات المدفوعة، لديك كل السيطرة على صياغة وتقديم مؤسستك. من المهم أيضاً أن تفهم مؤسسات المجتمع المدني كيفية صنع القرار في وسائل الإعلام وفي غرف الأخبار على وجه الخصوص. نادراً ما يعود الأمر إلى الصحفي بشكل فردي حول ما الذي سيتم بثه. هذا القرار يتم أخذه من قبل المحرر، فالمحررون هم المسؤولون عن الأخبار التي يتم بثها أو طباعتها. لذا تحتاج مؤسستك إلى تحديد صانعي القرار في وسائل الإعلام المختلفة التي ستتعامل معها. الصحفيون مهمون بالطبع، إلا أنهم غالباً ما يتم توجيههم من قبل المحررين ومن قبل السياسات التحريرية حول كيفية وماذا يغطون من أخبار. يجب على المؤسسات أيضاً وضع سياسات إعلامية موثقة. من المهم أن يقوم الشخص المخول بالتحدث إلى وسائل الإعلام بذلك وبما يتماشى مع أهداف المؤسسة، والتحدث بنفس طريقة المؤسسة. غالباً ما يقوم ممارسو العلاقات الإعلامية بتطوير نقاط للحديث عن فرص إعلامية محددة، ويتم توزيع نقاط النقاش هذه على جميع المتحدثين المحتملين في المؤسسة حتى يذكروا جميعهم نفس النقاط. يعد انضباط عملية إرسال الرسائل أمراً مهماً جداً، لا سيما عند الترويج لحدث ما أو إبراز مشكلة مهمة. تساعد نقاط التحدث على ضمان نقل رسائلك الرئيسية إلى الجمهور المقصود. بالإضافة إلى نقاط الحوار، ينبغي على مؤسسات المجتمع المدني أن تستعد للأحداث الإعلامية من خلال تجميع الحزم الإعلامية. تحتوي الحزم الإعلامية على معلومات ذات صلة بالحدث المحدد أو القضية، خلفية عن المؤسسة، ومعلومات التواصل، بالإضافة إلى البيانات والنشرات الصحفية. على سبيل المثال، مرفق مع هذا النموذج بيانات صحفية. تعتبر النشرات الصحفية فعالة في ضمان وصول رسالتك للأشخاص. في بعض الأحيان ستغطي وسائل الإعلام الحدث العام المتعلق بك عن طريق نشر بيانك الصحفي أو بث نشرتك إذاعياً. حتى مؤسسات المجتمع المدني الصغيرة القائمة على المتطوعين ينبغي عليها أن تأخذ الوقت الكافي لتحديد الجماهير الرئيسية وتطوير طرق متناسقة للتحدث معها، ولا يقل الجمهور الداخلي أهمية عن الخارجي. ويجب على المؤسسات أن تستثمر وقتها في تطوير التواصل الروتيني وضمان أن الموظفين والأعضاء يفهمون الأهداف الرئيسية. في نهاية المطاف، يتطلب التواصل الفعال أن تعرف من أنت وماذا تفعل ولماذا تفعل ما تفعله قبل أن تتمكن من إقناع الآخرين. فإنه لمن الأساسي للتواصل الفعال أن تقوم بتطوير وتوثيق الرؤية والرسالة والقيم.